حب بيسان للعراق. من أول مرة زارت بيسان إسماعيل العراق، صار عندها إحساس مختلف تماما. أول ما عرفت إني رح أنزل على العراق صرت أبكي، كنت رايحة على بلدي، أقسم بالله. بالعراق صار قطعة من قلبها. تعلمت اللهجة العراقية بحب وصارت تتكلمها بطلاقة. حبيت بصراوية وسمرة حنطاوية. بيسان زارت العراق أكثر من مرة وغنت على مسرحه ونالت أول جائزة لها في العراق. كانت فخورة أن الجائزة اجتها من بلدها الثاني العراق. شكرا للعراق، لبغداد، لأهل العراق، أحبكم هواية، أحبكم كلش. طبعا ما ننسى صديقها العراقي اللي كان معاها بكل فترة تفضيها ويساندها، واللي هو عباس الشيراني. نار القلب خدرت شايك، صديقك لو يحبك صدق شاجاك دفع شاي الجماعة وعاف شايك، قمت اني وقلت شايك علي. الله الله.